القلب هذا علي. نريكم كانوا عندنا السبوعة في العروبية وكنت داونا القر كامل. الحمد لله الحمد لله اللي ما عندناش سبوعة في العروبية. با وبا امالك يا اش بغيتي افزعتيني. شوف ابا شوف شو هاد المكانة هادي كي جاتني. زوينة زوينة منين جاتك شكون عطاهالك؟ هاد المكانة ابا عطاتها لي ميساء قلت لها خذيها ما كنديرهاش. ايوا مزيان مزيان ميساء ظريفة. ظريفة با بحال خريفة اللي عندنا في العروبية. فين عمي يكون عاوتاني مشلقة براسي عمي بن عيسى؟ مالك يا بنت خويا طيرتيها مني خلعة اش كاين عاوتاني؟ لا كاين والو عمي بن عيسى غير هو ما خاصكش تبقى تكزي بلاصتي. يلا انا جيت يا فين عنجلس وضعني من بلاصتي وضعني بن عيسى خليني نجلس. واش نقول لك يا بنت خويا بلاصتك عجبتني وارتحيت فيها ما نقدرش ننط منها. وسيري قسي حدا بنتي يا قوت وبركة من الطيران ديالك البرهوشة. اه ميساء اجي تقسي حدايا اجي تقسي حدايا انت هاي بلاص. لا عمي بن عيسى ما نقص حدا يا قوت نوض من بلاصتي ونقص بلاصتي. شوفي يا بنت خويا هذاك الشيء اللي فيا قال لي ما تنوضش من هذه البلاصه داك الشيء اللي فيا تاح في هذه البلاصه قال لي ما تنوضش هي ما عنوضش برهوشه. ويلي يا عمي مالكش فيه وميساء وعلى ما فراسكش وبا ساكنو عفريت وداك العفريت هو اللي كيتحكم في با وداك العفريت كيقول با كيمشي بلاصه وبا كيجلس فيها يقول با كيجلس هنا وبا كيجلس واللي ينوض كينوض وبا كيدير داك الشيء كيقول العفريت. واش فهمتي دابا ميساء وداك العفريت عجباتو بلاصتك وارتاح فيها وقال با جلس ما تنوضش ايوا با جلس ما ناضش كيسمع الهضره ديال العفريت. واش فهمتي دابا ميساء شنو فيا فيا حمول؟ شوف عمي باغي تخلعني كاع من الهضره ديالك انا راه ممكن تخلعني من حموله من حمومه ومن بلاصه الله يسهل لي. واخا بغيتيش نجلس الله الله يكمل هاد النهار بخير وعلى خير. يا قوت اش هادشي اللي قال عمي بن عيسى واش بصح واش بصح كاين حلمو العفريت ولا هاد العيال كتكذبوا عليا باش نخلي انا عمي بن عيسى يجلس لي في بلاصتي؟ وشتي حنا وكاع ما كنكذبوا عليك وشتي داك العفريت اللي ساكن في با وسميتو حمو وداك العفريت ضريف الله يعمر هذا غير هو كيتحكم في با واحد الشويه كيشوهنا مع الناس ملي كنكونوا معاودين شي بلاصه كيشوه با كيبقى يتحكم فيه وبا ما كيقدش يخسرني خاطر وكيدير داكشي اللي كيقول لي عمي حمو العفريت. وشوف يا قوت الا كان با كنتي ساكنه حمو ما بقاش انا يجي لي لبيتي ويجلس لي بلاصتي يبقى حدو السيجور يجلس حدو السيجور هو وداك حمو ولا مع سميتو امشي السوق انا يكون ساكنو تاع عمو انا مالي هنايا بلاصتي نجلس فيها. ناري حمو خرج انا مزوق فيك يا حمو انا مزوق فيك اش درت لي اش درت لي ميساء انا غادي نلعب مع صحاباتك الزنقه هذيك نوها وساره ودرايفين ولو عزازين عليا. يلا بسلامة يا ميساء. كي داير عمي حمو لاباس عمي حمو والعم يا كنقول لك مني تكون جالس في شي بلاصه ما تنوضش منها تنقول لك انا نوض علاش نطي من بيت ميساء ها صافي اخر مره اخر مره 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 جاي داك الشيء اللي قلتي عندي لا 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 ما تخربطنيش ما تخربطنيش هذه المره
والله ما بقيتي سمعتي هضرتي نتفاهم معاك صافي يا حمو صافي راك عارفني ياك عارفني ما عارفنيش عارفك يا حمو عارفك مزيان صافي ما كنشدك شنو ندير ليك ها صافي غادي نمشي نقاوم نجلس فيها نشرب قهيوة وندور نتفرج في الكورة صافي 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 نهار لكن لا خروج لا قهوة لا كورة عقوبتك هاد النهار غتبقى جالس هنا في الدار سمعتيني سمعتك حمو سمعتك فين غادي يا حمو أكثر شوية من غد يا حمو يا حمو نارك حتى مع حمو شكونتا شكونتا شوف شوف يا بنتي ميزة ما تخافيش أنا حمو حمو أنا حمو ما تخافيش حمو كيجي لعمو عمو بن عيسى مزال كنت عمو البلد مني يا حمو بعد مني بس كان والو عمو بدلتك والو سير سير بحالك سير ما تخافيش يا ميساء هاد هذا واحد فيمو من عند عمك حمو ليك عمي حمو كدرتي ليها هادي قضية سهلة من عند عمك حمو هاكي خودي هاد فيمو وغنعطيك شي حاجة أخرى خصك غتكوني ظريفة معايا طلبتي غير الموجود والله إلا بصح يلا نودي خوتي شبيك لبيك عمك حمو بين يديك اللي طلبتيها نعطيها لك انت يا عمي حمو غادي تولي الصديق ديالي ميو ولكن عجبتي ليا رايدي صغير راه ما يكفينيش باش ندوز بهاد بيمو معين يا بنتي ميسر عمك حمو اللي بغيتيها يعطيها ليك ولكن بشرط نقول لك وقفي وقفي جلسي جلسي خرجي خرجي دخلي دخلي اش بان ليك لا عمي حمو لا ما متفقاش معاك وغادي تجلس معانا جلس لحظه تجلس معانا بحال خويا احمد نحسبك ولكن باش تدخل فيا كما كنتي داخل في عمي بن عيسى الا تبقى تحكم فيا تارك ما وقتك تحكم فيه اها مرحبا ما بنتي عيب إلا كنت عارف في حق أحمد فأنا غنجلس معاكم هنا وغنتهلا فيكم الميساء واللي بغيتو ديروها قولوها ليا نعمركم البوطة نتقدى ليكم من السوق اللي بغيتوها نحضرها ليكم صافي يا ميساء صافين اسمعني دابا عمي حمو عرفتي دابا شنو غتمشي دير غتمشي تهز الكراطة والشطابة غتمشي غتحك الأرض مزيان تحكها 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 وتكرطها مزيان تولي بكا تشعل وراحت أنا مول قالت ليا كرطي الأرض مزيان تجي القاطة تشعل كلا أنا ما غندير والو نتا اللي غدير هادشي أوه مرحبا هادي عندي ساهلة ماهلة وأنا غادي نكرط الأرض ونسيق طلقات ولات كتشعل يا عمي العفيس قلت لك سير سيق الدار مالك رجعتي الدار سيقتها ولات كتشعل نوضي تشوفيها اوه كنت يا عمي العفيس هذاك الشيء كنعرفوا لي غير حنا وما كتعرفوش لي انتوما درت لها شبيك لبيك وهي طلقات ولي كتشعل لبيك لبيك عمك حمو بين يديك شبيك لبيك عمك حمو بين يديك يا شتو خبر دغيا بسم الله
الرحمن الرحيم.